السلام الدراري، نتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا لا ميثود فاكتوريزاسيون باش نحسبوا لا ليميت. نبداو بلا ليميت الاولى. ليميت لوrsque x tend vers plus l'infini ديال راسين دي x كاري بلس x بلس 1 موان 5x بلس 1. الا جينا نعوضوا x بلس l'infini غادي نلقى فورم انديتيرميني دو تيب بلس l'infini موان l'infini. من lorsque x tend vers plus l'infini هذا فين كيمشي لبلس l'infini، الراسين حتى هي تمشي لبلس l'infini، موان l'infini هي بلس l'infini موان l'infini. دونك غادي نفاكتوريزيو x كاري. السوليوشن هي خصني نفاكتوريزي x كاري. هي ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال الراسين ديال x كاري فاكتور ديال 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré moins 5x plus 1 اللي هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini. هنايا الراسين كاري راه هي الراسين ديال x كاري هي لا فالور ابسولو ديال x. هنايا puisque x tend vers plus l'infini عندي x tend vers plus l'infini راه x بوزيتيف، x راه كبير بزاف من الزيرو. انا راه ملي كنجيو نشوفو لا دغوات ريال هنايا عندي زيرو، هنايا بلس لانفيني، هنايا موان لانفيني. x tend vers plus l'infini x راه كاين في هاد الجوير راه كبير بزاف من الزيرو، يعني x اي بوزيتيف. وعندنا لا فالور ابسولو ديال x شنو كتساوي؟ كتساوي x الا كان x بوزيتيف و موان x الا كان x نيجاتيف. ندخلو الزيرو في شي بلاصه تما، بما ان x بوزيتيف لا فالور ابسولو ديال x كتساوي x. دابا غادي نفاكتوريزي. عندنا هذا شنو كيساوي؟ هاد الليميت ديال هذا كيمشي لواحد. عندنا 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini راه كيمشي للزيرو، 1 sur x كاري كيمشي للزيرو، هذا tend vers 1. هذا كونستانت عدد كيمشي لموان 5، 1 sur x حتى هو كيمشي للزيرو. شنو غتبقى ليا؟ بلس انفيني مضروبه في موان 4، بلس لانفيني مضروبه في موان 4 هي موان لانفيني. هنايا عاوتاني عندنا ليميت لوrsque x tend vers plus l'infini ديال راسين 2x كاري بلس x بلس 3 موان x بلس 3. عندنا هنايا ملي نجيو نعوضو فورم انديتيرميني دو تيب بلس لانفيني موان لانفيني. هنايا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini قلنا هادي tend vers plus l'infini علاش؟ عندنا لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 2x كاري بلس x بلس 3. هادي هي لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 2x كاري. قلنا لا ليميت ديال فونكسيون بولينوم في لانفيني في بلس لانفيني ولا موان لانفيني هي لا ليميت ديال لو تيرم دو بلو هو دوغري. هنايا في هاد الحاله هادي لو تيرم دو بلو هو دوغري هو 2x كاري. 2x كاري هي بلس لانفيني، والراسين راه الراسين ديال بولينوم غادي بلس لانفيني حتى هو يمشي لبلس لانفيني، هادي تمشي لموان لانفيني. دونك il s'agit d'une forme indéterminée de type plus l'infini moins l'infini. دونك pour remédier لهاد البروبليم هذا شنو غنديرو؟ غنفاكتوريزي. غنفاكتوريزي اكس كاري هي الراسين ديال اكس كاري 2 plus 1 sur x plus 3 sur x carré moins x plus 3 اللي هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini. هنا قلنا الراسين ديال x كاري هي لا فالور ابسولو ديال x
أي عندنا x tend vers plus l'infini راه x est positif. من تيكون x positif راه لا فالور ابسولو ديال x ايكال ا x من كيكون x positif ولا او ايكال ا 0. دونك هادي كتساوي لا ليميت لوسكو x tend vers plus l'infini. غادي نحيد لا فالور ابسولو لان x positif. غنفاكتوريزي x هي راسين ديال 2 plus 1 sur x plus 3 sur x carré moins 1 plus 3x. عندنا هنايا لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x égale à la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 3 sur x carré égale à la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 3 sur x égale à 0. علاش ديما قلت لكم لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال شي عدد على الانفيني كتساوي 0. بحال قلتي كنشد خبزه ونقسمها على السين الشعبيه راه تجيك 0. شديتي 3 د الخبزات قسمتيهم على واحد الساكنه كبيره راه ما تجيك حتى لعبه. هادي قلنا فين تمشي؟ هادي كتمشي للزيرو كتمشي للزيرو غتبقى ليا هادي الراسين دو 2 الراسين دو 2 موان 1 وهادي تمشي للزيرو. الراسين دو 2 راه فايت واحد الراسين دو 2 راه 1,4 وهادي كتمشي لبلوس لانفيني يعني بلوس لانفيني. نشوفو لا ليميت الاخرانيه لا ليميت لوسكو x tend vers moins l'infini ديال الراسين x carré plus x plus 1 moins plus 5x plus 1. إلا جينا نعوضو x moins l'infini هادي كتمشي لبلوس l'infini وهادي كتمشي لموان l'infini. دونك عندنا فورم انديتيرميني دو تيب بلوس l'infini موان l'infini. قلنا غادي نفاكتوريزيو. شنو هي السوليسيون؟ خاصك تفاكتوريزي بإكس كاري. أنا تنفاكتوريزيو بإكس كاري باش يخرج لينا إكس ولا موان إكس سولون هاديك لا لو سين ديال إكس. ومن تيكون عندنا إكس هنايا و إكس هنايا راه ساهلة باش نعمل. ليميت لوغسكو إكس طون فيغ موان لانفيني غادي نعوض بإكس كاري غتعطينا إكس كاري 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus 5 sur x plus 1. Plus 5x plus 1, pardon. Il y a la limite lorsque x tend vers moins l'infini. La racine de x carré, il y a la valeur absolue de x. Il y a la valeur absolue de x, x tend vers moins l'infini. يعني x راه صغير بزاف من الزيرو دونك x نيجاتيف. من كيكون x نيجاتيف عندنا لا فالور ابسولو ديال x كتساوي x الا كان x بوزيتيف و موان x الا كان x نيجاتيف. هنايا في هاد الحاله هادي عندنا x نيجاتيف دونك لا فالور ابسولو ديال x ايكال موان x موان x فوا 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus 5x plus 1. داكشي علاش كنت كندير لكم لا فالور ابسولي هي من تيكون x طون فيغ بلوس لانفيني ملي كيكون عندنا مشكل الاكس كاري من الراسين من كيخرج من الراسين كيخرج باكس. ولكن من كتكون x طون فيغ موان لانفيني راه الاكس كاري من كيخرج بالراسين اصلا كتكون لا فالور ابسولي ديال x دونك راه كيخرج بالموان ديال ليميت لوغسكو x طون فيغ موان لانفيني. غادي نفاكتوريزي هي x موان racine ديال 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus 5 plus 1 sur x. دابا نعوضو عندنا x طون فيغ موان لانفيني هادي فين تمشي؟ هادو يمشيو للزيرو غتبقى ليا هنا 5 موان 1 هي 4 فوا موان لانفيني اللي هي موان لانفيني. غادي نكملو بواحد لا ديرنيير ليميت لوغسكو x طون فيغ بلوس لانفيني ديال الراسين ديال x كاري بلوس x بلوس 1 موان x. هادي حتى هي
la forme indéterminée de type plus l'infini moins l'infini. قلنا شنو هي الميثود اللي شفنا حتى دابا هي الفاكتوريزاسيون. غادي نجربوا الفاكتوريزاسيون. نعوض باكس كاري، اكس كاري غادي يخرج من الراسين غادي تولي عندنا اكس، الراسين ديال 1 بلس 1 سور اكس بلس 1 سور اكس كاري موان اكس هي ليميت لوrsque x tend vers plus l'infini ديال x فوا الراسين ديال 1 بلس 1 سور x بلس 1 سور x كاري موان 1. هذا فين كيمشي؟ كيمشي a موان 1 اللي هي 0 0 في بلس l'infini عاوتاني forme indéterminée. Donc la méthode de factorisation ne résout pas le problème هذا. غادي نشوفوا دابا الميثود ديال الكونجوغي، المultiplication par le conjugué. هنايا نضرب في الكونجوغي غادي تبقى لي الراسين د x كاري بلس x بلس 1 موان x. الكونجوغي كنشد هاد ليكسبرسيون هذا في بلاصه الموان كندير بلس، ولا كان عندنا البلس كنديرو موان. انا نضرب في هاد الكونجوغي الفوق والتحت. هنايا بحال عندنا الراسين ديال ا موان الراسين د بي فوا الراسين د ا بلس الراسين د بي اللي هي ا موان بي. تولي عندنا x كاري بلس x بلس 1 موان x كاري هنايا مشات x كاري مع x كاري. من كنجي نرومبلاسي هادي فين تمشي النيميراتور كيمشي لبلس لانفيني والدينوميناتور كيمشي لبلس لانفيني، تتبقى مازال عندي فورم انديتيرميني دو تيب لانفيني على لانفيني. هنايا شكون اللي كيعطينا لانفيني؟ هو هاد اكس هذا. دونك خاصني نفكر نسامبليفي باكس، هي ليميت لوrsque x tend vers plus l'infini ديال x 1 بلس 1 سور x. هنايا غادي نعمل باكس كاري وغادي نخرجو. هنا غادي نسامبليفي باكس هذا فين كيمشي lorsque x tend vers plus l'infini 1 sur x tend vers 0 1 tend vers 1 وهذا كيمشي ل 2 حيت هادي كتمشي للزيرو هادي للزيرو الراسين ديال 1 بلس 1 كتمشي ل 2 اللي هي 1 sur 2. ودابا نديطايي ان شاء الله هاد الميثود هادي في الفيديو الجايين.